السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام والجميع بخير، ونبدأ هنقول بالاحتفال بقدوم شهر رمضان الكريم، وكل عام والعالم كله بخير بأمر الله. هتكلم معاكم عن يومين 11 و12 وتحركين هامين جدا في برج الحمل. انتقال عطارد والقمر الاثنين انتقلوا إلى برج الحمل، يعطي تأثيرات إيجابية وحظوظ عند البعض وتحذيرات خطيرة عند البعض الآخر. هنتكلم عن الأبراج الأكثر حظا، طبعا هو الأبراج النارية، برج الحمل وبرج الأسد وبرج القوس، إلى جانب حظوظ تطال حبايبي برج الحوت نتيجة للأمور المالية. يعني يعتبر كده 4 أبراج هم الأكثر حظا، لكن الأبراج الأكثر حذرا من البداية كده هم طبعا برج الثور إلى جانب برج الميزان. هتكلم معاكم بالتفصيل عن تلك المرحلة، لكن تنويه كده، الناس اللي بتتابعنا اشتراك وتفعيل الجرس علشان يوصلك مني كل جديد. انت لو حابب ان انت تشوفنا تاني، اللي عايز قراءة خاصة كاتب رقم القراءات على عنوان الحلقة، ونبدأ في حلقة مهمة لتوقعات جميع الأبراج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جميع الأبراج وتوقعات جميع الأبراج، وبنقول السلام تاني تمام عشان انا قلت في البداية. نبدأ بحبايبي برج الحمل وهو العريس، هيفرح ويهيص بأمر الله يعني تمام. برج الحمل في البداية هو الأكثر حظا تمام. انتقال القمر إلى بيت شخصيتك، عطارد إلى بيت شخصيتك، وعطارد للشر طارد، وبانتقاله لهذا البيت يسعدك كثيرا ويجعل الأمور تسير للأفضل. أنت من أكثر المحظوظين في كل شيء، مش هنتكلم عليك كتير لأنك حديث المدينة هتبقى، عشان كده فترة مهمة جدا وأنت من أكثر المحظوظين، وأمور كثيرة جدا هتتغير يوم 11 و12 بأمر الله، أنتم الأكثر انفرادا. نأتي إلى برج الثور وأنت من أكثر الأبراج تحذر. طيب أنا بتكلم على أنها أكثر الأبراج تحذر، لكن مش معنى كده ان انت يعني خلاص في وجه المشاكل، لكن تحذر لان البيت ال 12 ده بالنسبه لك البيت ال 12 عطارد للشر طارد، يعني هتجد الحل لو في اي امر سيء. هم يومين نحاول ان احنا نعديهم، او حتى 3 ايام نحاول ان احنا نتفادى اي توتر اي عصبيه، خاصه ان احنا نكون في رمضان والناس اللي صايمه وكده نحاول نعديها الناس لبعضيها تمام. نحاول نعدي الليل علشان الامور تمشي، وفتره يجب أن تستخدم صبرك وذكائك. برج الجوزاء، هي فترة لك من أروع الفترات في العلاقات، أنت الأكثر حظا في العلاقات، أنت الأكثر انفراجا، لديكم شهر كامل من علاقات رائعة إلى جانب تحقيق هدف مهم لك في حياتك خلال تلك المرحلة. أنت من أكثر المحظوظين خاصة في الشخصيات الجديدة لحياتك، وعندك تحقيق أمنية. برج السرطان، هذا التحرك يحدث في بيت السمعة، وأنت من أكثر الشخصيات التي يحدث معها نوعا ما وقوع الاختيار عليك، تغيير مسار. من الممكن أن يحدث معك مفاجآت في العمل، مفاجآت من الشخصيات اللي حواليك. أنت من أكثر الشخصيات التي من الممكن أن تستفيد بهذا التحرك، لكن احذر من النفوس اللي هتشوفها وتهبلها، أو كشف الأقنعة لبعض الشخصيات حواليك. فترة هيبقى فيها صدمات من بعض الشخصيات المقربة، احذر على أسرارك. برج الأسد، أنت من أكثر الأبراج حظا، أنت والقوس طبعا والحمل، خاصة إن هذا التحرك لعطارد والقمر في بيتك التاسع، ده بيت الحظ والرزق الكبير وانفراج وما بعدها انفراج. أنت من أكثر المحظوظين، أنت من أكثر الشخصيات التي من الممكن أن تجد انطلاقة في حياتها في أمر كان معقد، ونجاح كبير في أي أمر ممكن يحدث، سواء كان في اختبار سواء كان في أمور قضائية. أنت من أكثر المحظوظين. برج العذراء، أنت من الشخصيات اللي ممكن تقابل توتر، يعني مش هنقول الفترة خطيرة، لكن هيظهر حل للوغاريتمات لا تعلم عنها شيئا، نوايا ناس حواليك، اكتشاف بعض الأمور الغامضة، أنت نفسك يكون عندك بعض الشكوك التي تطال أفكارك وهتتأكد منها. فترة أيضا من الممكن أن يحدث أن تفكر في شخص من الماضي، يعني
فتره كده مزدحمه شويه يجب عليك التركيز فيها وما ناخدش قرارات متسرعه. برج الميزان، حبايبي برج الميزان، وجود القمر في بيتك بالنسبه لك او البيت ده بالنسبه لك بيت صعب، هو بيت المقابل لك في الخريطه الفلكيه، ونحذر من التوتر مع العائله او مع البيت او مع شريك الحياه او الشراكات معك، او من الممكن ان يكون مع الدائره المقربه. عشان كده بقول انت من اكثر الابراج اللي من الممكن ان يحدث معها بعض الحساسيه خلال تلك المرحله، حتى نتجنب الخسائر بامر الله. ان شاء الله مفيش خسائر. برج العقرب، حبايبي برج العقرب، انت على موعد مع نجاح كبير وخطير في العمل. كل شيء هيتعمل، انت الاكثر حظا بلا منازع، انت الاكثر هنقول كفاءة في اي شيء، انت الاكثر قدرة على ان تكون الافضل في كل شيء. مرحلة رائعة، ستكون من اكثر المحظوظين. لكن بالنسبة للصحة ايضا خد بالك شوية، وان كان الغالبية منكم هيشوف نفسه اكتر، لكن عندك عمل رائع خلال الفترة وانفراجة وبشرة خير. برج القوس، أنت من أكثر المحظوظين في المال والعاطفة. فترة يحدث فيها الحلول، فترة يحدث فيها الانفراجة، فترة يحدث فيها أن تكون أكثر قدرة على عبور الأزمات، أكثر قدرة على حسم للمواقف وبشرة خير في العلاقات. يعني اللي بيحسسك انه اخر شخص، او اللي بيحسسك انه يعني انه مفيش منه، لا انت احسن بامر الله منه ما دام المواضيع بقت كده. فتره مهمه جدا، وانت من اكثر الابراج حظا، وهترجع لمكانتك الطبيعيه وانفراجه ماليه تطال البعض. برج الجدي، حبايب برج الجدي، هنا تطل فتره مش هنقول عليها صعبه، لكن فيها بعض التعقيدات بالنسبه للنوايا والنفسيه. يعني من الممكن ان يتساقط بعض الاقنعه حواليك، انت نفسك هتكون حاد جدا من الناس اللي بتتعامل معاهم المقربين، سواء كانوا مقربين فعلا اللي هو قرابه الدم او قرابه الاهل، وايضا المقربين اللي انت بتتعامل معاهم في شراكات او عمل يومي. عشان كده بقول هي فتره من الفترات اللي هتكون حساسه، وفي نفس الوقت لن تترك الامور كما هي كده، يعني هتضع حد للمهازل، هتضع حد للامور اللي ملهاش نهايه. مع العلاقات هتكون حاسم شويه ولسانك رصاص يعني، فنحاول ان احنا ناخد بالنا. لكن انت الاكثر حظا في ان انت تفرض رايك وان انت تنفذ اللي في دماغك، وبل بالعكس في امور كثيره هتتحل وهتريح عقلك فيها. برج الدلو، وجود القمر في بيتك الثالث، بيت رائع جدا، ويحدث معك تغييرات نفسيه. يعني تغييرات عندك هتبقى تغييرات من جواك كده، في حاجه مختلفه، في طاقه مختلفه، عندك انفراجه في التعاملات مع الشخصيات اللي حواليك، تشعر ان امر ما كان معقد وبدا يتحل. فتره كده الامور هتبقى افضل، وهيقع عليك الاختيار، انت هيبقى الافضل عند بعض الناس بعد ما كانوا بيحاربوك، بعد ما كانوا بيضايقوك. فتره مهمه جدا، وستشهد على انفراجه رائعه تطالك وتطال الكثيرين، وبشرة خير لحبايبي برج الدلو. اخيرا برج الحوت، انت من اكثر الشخصيات طبعا حظا زي ما قلت في البدايه. هذا التحرك الرائع لعطارد والقمر يقع في بيتك الثاني، ده بيت المال، بيت تغيير الاحوال، انفراجه في العمل، انفراجه في المال، انفراجه في كل شيء. انت من اكثر المحظوظين، وببشر بالخير، وفتره ان شاء الله تكون علينا بخير. بعد تاني التنويه، كل سنة والجميع بخير، وإن شاء الله الناس كلها تكون بخير وسعادة. ما تنسوناش الاشتراك في القناة، وأيضا اللي عايز قراءة يتواصل على رقم الوصل اللي أنا كاتبه على عنوان الشاشة. يا رب كده جميع الأبراج بأمر الله تكون بأمن وأمان. سلام عليكم.